في الفيديو ده النهاردة احنا هنتكلم عن أنواع الفوط الشهرية والفوط اليومية وإيه الفرق بينهم وإزاي تشتري الفوطة الصحية بمنتهى السهولة. فخليكي معايا تابعي الفيديو للنهاية. هلو على احلى بنات موجودين في الدنيا كلها، ازيكم عاملين ايه؟ اتمنى دايما تكونوا بصحه وسعاده وسلام وخير. اللي لسه ما يعرفنيش، انا رنا داوود، بنقدم هنا على القناه ريفيوز كتيره جدا تخص السكين كير. في الفيديو ده احنا هنتكلم النهارده عن انواع الفوط الصحيه وازاي ان انت تختاريها بمنتهى السهوله ومنتهى الراحه بالنسبه لك وتختاري الفوطه المناسبه. وقت ما رحت الهايبر لقيت بارتيشن كبير جدا موجود لكل الفوط الصحيه، يعني مثلا لقيت من اولويز كتير جدا، برايفت، صوفي. الموضوع اختلف تماما عن قبل كده، عن مثلا من 10 سنين او من 5 سنين. بقى في انواع كتيره جدا مريحه وهتريحك خلال فتره البريود. بس الاختلاف ان انت من كتر ما موجود انواع وانت رايحه تشتري ممكن تتلخبطي وهتشدي اقرب نوع ليكي، او مثلا ان انت بتكوني حاسه ان انت في موقف محرج او كل اللي حواليكي باصص لك وباصص انت بتشتري ايه، فبتبداي تختاري بسرعه سريعا وتبداي تشدي اي نوع وخلاص، او تروحي صيدليه مثلا ويكون ما فيهاش بارتيشن كبير كده للفوط الصحيه، عايزه فوط صحيه وتاخدي اي نوع وخلاص. من وجهه نظري الافضل وانت بتشتري الفوط الصحيه ان انت تشتريها من هايبر، يكون في انواع كتيره جدا للفوط الصحيه وتبداي هتتعلمي معايا ازاي تختاري الفوطه الصحيه. فاول حاجه في انواع الفوط الصحيه في مقاسات. يعني ايه في مقاسات؟ في عندنا الصغير، في المتوسط، في الكبير. ازاي كده؟ تعالوا نشوف بشكل عملي اكتر. فمثلا عندنا الصغير ده بيبقى مقاسه طوله 23 سم. الاختلاف بينهم بس في المقاسات. لو احنا بنتكلم على المقاسات، ما اتكلمناش دلوقتي على الخامة ولا على اي حاجة. الوسط ده بيبقى مقاسه من اول 29 سم. الطويل بيبقى مقاسه 35. شايفين هو الاختلاف بس بينهم هنا؟ زي ما انت شايفة الطول فقط لا غير. طيب انا بعرف ان انا اختار الثلاث انواع دول ازاي؟ بيبقى مكتوب هنا على العلبة او على العبوة، مثلا شايفة هنا في مرسوم قدامك اهو الثلاث مقاسات. اول مقاس ده الصغير، تاني مقاس الوسط، التالت الطويل او الكبير. بيبقى المقاس اللي على الكيسة دي هو اللي باللون الابيض ده. هنا مثلا ده الطويل اهو، هنا مثلا ده المتوسط اهو. ده الفرق في المقاس. طيب هو المقاس هيلعب دور مهم في ان انا اختار الفوطه المناسبه؟ ايوه اكيد. يعني انت مثلا لو وزنك من 45 كيلو ل 60 كيلو، حاولي ان انت تختاري طبعا المقاس الصغير. لو انت مثلا اول مره تجيلك البريود لحد مثلا انت في ثانويه عامه، برضو اختاري المقاس الصغير. في بنوته هتطلع دلوقتي تقولي طب انا في ثانويه عامه وتخينه، اختار المقاس الوسط؟ لا، اختاري برضو المقاس الصغير. ليه؟ لان كميه البلاد اللي هتنزل خلال فتره البريود هتكون بالنسبه لك بسيطه، ما تستدعيش ابدا ان انت تختاري المقاس الوسط او الكبير. لما تطلعي للجامعه او ان انت تتجوزي تبداي تختاري من الوسط طبعا للكبير. وكل ما هتختاري الفوط الصحيه مقاسها مظبوط، كل ما هتقللي مشكله التسريب، كل ما هتقللي مشكلة الكلكعة، أو إن هي كمان تبان من شكل هدومك، وانت طبعا هتكوني مرتاحة أكتر. تاني حاجة، في أنواع موجودة في الأسواق وفي الهايبرز بيبقى فيها ريحة، وفي أنواع تانية بيبقى مكتوب عليها بلا رائحة. اختاري طبعا اللي بلا رائحة، لأن العطور بتسبب تهيج في منطقة الجلد. الجلد يا بنات في منطقة السنسيتيف اريا ده حساس قوي، وكل ما هتختاري حاجة مثلا فيها عطر من مبدأ مثلا ده انا بيكون عندي بيجيلي ريحه وحشه قوي وببقى مش طايقه نفسي ومش قادره، فانا هختار اللي فيها ريحه علشان اقلل الريحه. لا، في عوامل تانية ان انت تقللي الريحه بدون ما تسببي لنفسك اي التهابات جلديه. ان انت تحاولي تغيري الفوطه من 4 ساعات ل 6 ساعات، هتمنعي الريحه، هتمنعي التسريب، هتمنعي اي مشكله تحصل عندك. فاختاري دايما اللي فيها مكتوب عليها بدون رائحه. تاني حاجه، في نوع بيبقى مكتوب عليه الترا، هوريلكم برضو مكتوب عليه ايه. بصوا هنا مثلا مكتوب عليه هنا الترا. الالترا ده معناه بيبقى رفيع جدا. تعالوا نشوف مثلا شكله. بصوا اهو، شايفين السمك بتاعه رفيع خالص. وفي نوع تاني بيبقى سميك. شكل السميك هوريهولك برضو بغض النظر طبعا عن الانواع، بس في العموم يعني بيبقى مكتوب عليها
كلمة ماكسي سميك. ماكسي دي معناها اللي هو الطويل، اللي سميك ان هو بيكون سمكه اعلى، لكن اللي بيبقى مكتوب عليه مثلا الترا رفيعة بيكون الالترا تكون رفيعة. وهوريكم الفرق بين الاتنين. بصوا هنا مثلا دي الفوطة السميكة بيبقى ليها سمك، يعني شايفين هنا سميكة، لكن دي الالترا ده شكلها من قدام اهو وده ربعها. طبعا الاختلاف بينهم ان السميكة بتستوعب كمية بلد اكتر من الالترا الرفيعة. السميكة ممكن تضايقك او تبقى باينه شويه في هدومك لو انت مثلا لابسه هدوم خفيفه، لكن الرفيعه طبعا ما بتبانش في الهدوم. انا هعرف اختار الالترا او السميكه ازاي. لو انت مثلا خارجه في مشوار قريب او قدامك ساعتين بره، حاولي ان انت تلبسي الالترا. طيب لو انت قاعده في البيت او مثلا كميه تدفق البلاد عندك في الفتره دي عالي جدا، حاولي ان انت تختاري السميكه. السميكه ممكن تخرجي بيها عادي ما فيش مشكله، بس هو الالترا بتحسسك ان انت مرتاحه اكتر، تبقى رفيعه قوي فانت مش حاسه باي كلكعه او اي حاجه. وفي حاجه مهمه جدا يا بنات هتخليك تختاري الفوطه الصحيحه بشكل صحيح. انا بشوف بنات بيشدوا نوع معين always private صوفي، وبيفضلوا هو النوع ده اللي ماشيين عليه طول حياتهم خلال فترة البريود. المفروض ان الوضع ده غير صحيح بالمرة. بمعنى ايه؟ المفروض ان يكون عندك الالترا رفيع، ويبقى عندك السميك، ويبقى عندك الفوط اليومية، ويبقى عندك بعض الانواع. ليه بقى؟ لان مثلا فترة البريود لما بتجيلك اول يومين في البداية كده بتحسي ان في نقط. النقط دي مش مستاهلة ابدا ان انت تلبسي لها مثلا المقاس الصغير، تلاقيها بتلم معاكي وبتبقى واتفككت من جواها كده وبقى شكلها مش ظريف وانت بقيتي متضايقه. فلو مثلا عندك نقطه تبداي ان انت تختاري مثلا الفوط اليومي، حسيتي بعد يومين ان جت فتره ذروه البريود او ان هي معناها تدفق دم كتير جدا خلال فترة البريود، مثلا من أول اليوم الثالث أو الثاني على حسب جسمك بتنزل قد إيه، هتبدأي إن أنت تختاري مثلا النوع السميك. هي اللي بتحدد معاكي أنت هتختاري هتستخدمي إيه. فالأفضل من وجهة نظري إن أنت تختاري أو تشتري الأنواع الباكت اللي بيبقى فيها كذا واحدة بس، اللي بيبقى مثلا 6 بادز دي، تختاري الستة وتختاري إن أنت تجيبي كذا نوع على أساس كل يوم تغيري الانواع. ما ينفعش ان انت تفضلي ثابته على نوع واحد فقط لا غير. كمان عندنا براندز كتيره جدا للفوط الصحيه، عندنا اولويز، صوفي، برايفت، فان، انواع كتيره جدا. احنا هنعمل ريفيوز في الايام اللي جايه عن كل نوع، هجرب لك كل الانواع وهقول لك ايه الكويس وايه اللي مش كويس. طب انت بتختاري البراندز دي بناء على ايه؟ دي بقى ملهاش مقياس معين، على حسب راحتك انت. يعني انا بقول لك على الحاجات الاساسيه اللي موجوده في كل براند، وانت بتبداي ان انت تختاري بس اشهر الانواع اللي منتشره اولويز، رغم ان في براندز تانية الانواع بتاعتها كويسه جدا واقل منها في السعر. كمان عندنا انواع الفوط الصحيه على حسب الملمس. يعني ايه على حسب الملمس؟ يعني الطبقه الاولى هنا دي يا اما بلاستيك يا اما عندنا قطن. شايفين؟ يعني مثلا دي القطنيه ناعمه حرير، فطبعا بتبقى ناعمه على جلدك جدا. ديت البلاستيك دي بتبقى سيئه جدا، بتسبب لك التهابات جلديه ومشاكل. كلنا كبنات بتبقى المنطقه دي الجلد فيها حساس جدا، وفي بنات بيبقى عندها الجلد حساس لدرجه اصعب. طبعا كده او كده انا من وجهه نظري ان انت تختاري الفوط اللي ملمسها قطني افضل بكتير من البلاستيك، لان بتسبب التهابات شديده. من عندنا من ضمن الانواع عندنا فوط شهريه وعندنا فوط يوميه. ايه الفرق بينهم؟ الفوط الشهريه ان انت بتستخدميها كل شهر خلال فتره البريود فقط لا غير، اللي احنا اتكلمنا عنها اللي هو مثلا الترا سن، الالترا الرفيعه، او الماكسي السميك. كل دي بتستخدميها خلال فترة البريود، وبيختلف كلهم، بيبقى مثلا تخينة، رفيعة، طويلة، قصيرة. دول الفوط الشهرية استخدامهم خلال الشهر بس. الفوط اليومية دي اختراع هايل جدا. ده شكل العبوة وده شكلها، بيبقى برضو فيه منها أنواع. في من الفوط اليومية بيبقى بالشكل ده، وفي بالشكل ده، وفي بالشكل ده. الفرق بينهم ايه؟ ان مثلا دي ملفوفة ومتطبقة جاهزة على الاستخدام. بصي
ده شكل الفوطة الملفوفة، تبقى ملفوفة. شايفين هي صغيرة قد ايه وقد ايه رفيعة، كلهم رفيعين، بس الفرق ان دي مبرومة او ملفوفة، لكن دول انت بتشتريهم من العلبة بيكونوا بالشكل ده محطوطين فيها اهو، وتبدأي ان انت تطلعي منها بشكل عادي. طيب دي هتبقى كويسة في الاستخدام في ايه؟ هتبقى كويسة لو هي موجودة في شنطتك، انت هتحطيها في شنطتك، شايفين ورقة موجودة في شنطتك. لكن هنا لما بتيجي تتنيها بتحسي ان هي مش متنيه كويس، او شايفه مثلا تنيتيها مش لطيفه، رغم ان هي برضو رفيعه جدا. فيهم طبعا بيبقى مقاسات في الطول، يعني انتوا شايفين مثلا دي قصيره عن دي، شايفين الفرق؟ دي قصيره برضو جدا. طيب انا بعرف المقاس ازاي؟ بيبقى مكتوب هنا، مكتوب على العلبه في الفوط اليوميه، احنا بنتكلم دلوقتي على الفوط اليوميه، سمول، ميديوم، لارج، اكس لارج كده المقاس ده، او بالسنتي. فايدة الفوط اليومية ايه بالنسبة لي؟ فايدة الفوط اليومية، انا اول ما جبتها قلت ايه ده، طلعتها كده قلت ده ايه المنظر اللي طالع لي ده، دي هستخدمها في ايه؟ فبدأت افكر وبدأت اكتشف يعني استخدامها كده. انا كنت جايباها اول ما طلعت ما كانش يعني موجودة الا في صيدليات بسيطة جدا، واستغربت جدا اول ما شفتها. ليها استخدامات عديدة جدا وحلوة جدا. بمعنى ايه؟ انت مثلا عندك بتعرقي كتير جدا في المنطقة دي، لدرجة ان انت بتلاقي ممكن مثلا الاندر في بعض قطرات المية او كده، هتستخدمي دي هتخلي الدنيا جافة جدا معاكي. ايه كمان؟ عندك افرازات مهبلية، في بنات بتتعرض لبعض الافرازات المهبلية سواء متجوزة او لسه ما اتجوزتش، بألوان مختلفة مثلا احمر، اخضر، اصفر، شفاف، دي كلها طبعا بتبقى مشكلة، تروحي لدكتور النساء على طول. بس في العموم برضه بتبقى متضايقه لان بتحسي ان هي دايما مبلوله. هتحطي الفوطه دي طبعا مش هيكون فيه اي افرازات مهبليه وهتبقي مرتاحه. الفوط اليوميه دي مش بتحسي بيها خالص، اختراع بالنسبه لي كان مريح جدا للعرق، للتسريبات، لافرازات، لاي حاجه من الحاجات دي، هي المناسبه كويس جدا، ما بتسببش اي التهابات اي مشاكل. كمان هي بدون اجنحه، بتلزق على طول وما بتجمعش وما بتلمش وما بتسربش ولا فيها اي حاجه، مخصصه بس لفتره الافرازات. بتختلف طبعا عن الفوط الشهريه زي ما قلنا. كمان عندنا انواع فوط على حسب التوقيت، يعني عندنا فوط ليليه وعندنا فوط تستخدميها خلال اليوم. يعني دي مثلا الفوط الليليه، وديت الفوط اللي احنا بنستخدمها خلال اليوم. طب هو ايه الفرق بينهم؟ وهل هو مهم ان انا استخدم فوطه وقت ما اكون نايمه؟ ايوه مهم جدا. بصي الفوطه الليليه انا هوريلك شكلها، شايفه بتبقى سمكها عامل ازاي؟ بيبقى طبعا مكتوب عليها الترا رفيعه، دي مخصصه لليل، تبقى طويله اطول، رفيعه، شوفي رفيعه ازاي، يعني شايفه السمك مفيش سمك اصلا، رفيعه جدا. بتبقى في منها انواع بتبقى عريضه زي ما انت شايفه من الناحيه الخلفيه، كل دي بتبقى مريحه بالنسبه لك وانتي نايمه. طيب هو المفروض ان احنا بنلبس الفوط الليليه دي واحنا قبل ما ننام، تبداي تغيري الفوطه وتلبسي الفوطه الليليه دي. الفوطه الليليه هتخليكي تنامي بشكل افضل، هتتقلبي براحتك، هتصحي مش خايفه ان في تسريب، مش خايفه ان في ريحه مش كويسه، اول ما تصحي بتبداي تقلعيها وتغيريها. كمان من ضمن الانواع بيبقى عندنا فوط بالاجنحه وفوط بدون اجنحه. اللي بالاجنحه طبعا بيبقى شكلها الشكل ده، واللي بدون اجنحه بتبقى بالطريقه دي. طب الافضل في الاستخدام طبعا اللي بالاجنحه، لان احنا بنحط دي على الاندر من تحت، فبيبدا ان تبقى الفوطه ماسكه نفسها ما تتحركش من مكانها، بتبقى مريحه بالنسبه لك اكتر عن الفوطه اللي من غير اجنحه. اللي من غير اجنحه اول ما بتحطيها كده بتتحرك وبتكلكع وبتلم مع بعضها وبتبقى مش كويسه خالص. كمان عندنا انواع اللي هي الاغلب بيبقى فيها جل، بتبقى من اولوز، بيبقى اسمها مكتوب عليها جل كور. جل كور ده بيبقى موجود فيها جل بيخلي الفوطة لو مثلا عندك المنطقة ديت جافة أو فيها جفاف شديد ما بيخليهاش تبقى جافة، شايفين؟ فبيبقى شكلها كده. الجل ده بيدي
حاجة زي كريمي كده بتخلي الفوطة تكون مريحة بالنسبة لك وما تسببلكيش أي جفاف. في فوط طبعا مخصوصة لبعد الولادة أو مثلا لا قدر الله لفترات الإجهاض، لأن في فترة ما بعد الولادة أو الإجهاض الرحم بيكون مش نظيف، ففي فوط طبعا هي مش عندي دلوقتي، بس الاختلاف بتبقى ان هي بتبقى سميكة اكتر، بتبقى طويلة اكتر، بتبقى مليانة قطن، بتبقى فعلا مش مريحة للبنات في الفترة دي، لان بينزل كتل من الدم، فالافضل هتكون مش الفوط الشهرية ولا اليومية طبعا. افضل الفوط اللي بعد الولادة في فترة ال40 يوم هي فوط اسمها فوط ما بعد الولادة. بتبقى موجودة في الأسواق، وبتبقى باكت كبير كده عامل زي البامبرز كده، بتبقى تستخدميها في فترة ما بعد الولادة أو في فترة الإجهاض. وأخيرا في نوع من أنواع الفوط اللي هي قابلة للاستخدام، بمعنى إيه؟ إن هي بتبقى بتجيبي مثلا 2 منها، بتبقى سعرها تقريبا 100 جنيه أو 60 جنيه حاجة زي كده، وبتبدأي ان انتي تستخدميها عادي، وبعد ما تستخدميها تبدأي ان انتي تغسليها وتعقميها وتعرضيها للشمس. لازم تعرضيها للشمس علشان نقتل الجراثيم او البكتيريا اللي موجودة فيها، وتغسليها طبعا كويس جدا. ووقت مثلا بتكوني غسلة واحدة انتي بتستخدمي التانية، وطبعا بتقعد معاكي مدة أطول عن الفوط الشهرية، بس أنا ما بفضلهاش نهائي لان بحس ان هي مش صحيه. الافضل ان انا استخدم الفوطه وارميها. من ناحيه التكلفه طبعا الفوطه اللي هي قابله للاستخدام هتكون موفره بالنسبه لك عن الفوط الشهريه. بس كده دي كل الانواع اللي موجوده في الاسواق وازاي تفرقي بينهم. استني الفيديو اللي جاي هنعمل ريفيوز عن اول نوع معانا اللي هو فوط اولويز، جميع انواع فوط اولويز، ايه اللي جربته كان مريح بالنسبه لي، ايه ما كانش مريح، ايه الفرق بينهم. كل المعلومات في الفيديو اللي جاي. ما تنسيش تعملي سبسكرايب للقناه وتفعلي الجرس الصغير اللي جنبه عشان تضمني ان يوصلك نوتيفيكيشن بكل ريفيو جديد انا بقدمه ليكم. باي باي.